جلسة لوقة، مين بدها تعيد جلسة لوقة تطلع عليها الجلسة اللوقة؟ بدنا نبلش مع الجميلة كاتيا كادي والجميلة أندري والقبضاي شادي مارون وعصام بريدي. جلسة لوقة مع عصام بريدي بدور تفضل، شادي مارون بدور مسيو حلبلب، أندري ناكوزي بدور مدام حلبلب، وكاتيا كعدي بدور لواحظ. ليلة راس السنة بمطعم رقصني يا جدع الفاخر، وال waiter تفضل عم بيحضر كل الاشياء اللازمة لاستقبال الزبونات. بصير يرتب الطاولات ويحضر الصحون والكبايات، كله تمام، كله بجنن، والاكل هو وعم بيغني لأم كلثوم. انا في انتظارك خليت ناري في ضلوعي، شوي شوي ايدي على خندي وعديت مستني غيابك. وفجأة بدق ال cellulaire بجيبته. هول ناس عم يسألوا عن الحجوزات ليلة راس السنة. الو، نعم، هلا ليلة، ليلة راس السنة، ليلة راس السنة بدك تحجز هلا مسيو؟ بيصير تفضل يفسر لهم عن برنامج المطعم والاكل والفنانين. لا لا ما في مشكلة استاذ، بالعكس بنضل ندبر لك مطرح. الليلة في رائصه ملاحف، وفي عنا في عنا كثير عالم مهضومين، عنا show comedy ما بعرف شو بيعملوا، بيطققوا ضحك، بتموتوا ضحك، مهضومين كثير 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 كثير. ومبدئيا انا عم بعمل service اذا بتحب. نعم انا تفضل، نعم تفضل، انا تفضل، اسمي تفضل، نعم نعم أنا اسمي تفضل، أيوه. أهلا وسهلا فيك أستاذ، فيك تتفضل ساعة اللي بدك، فيك تتفضل على الشخص $450. نعم؟ أستاذ $450 يا بلاش. فجأة بيوصل على المطعم أول زبونات مسيو مدام حلبلب. يلا خليك خليك معي مسيو. مسيو حلملم؟ يا أهلا، sorry bye bye. وين طالعين؟ طلعوا من هونيك. وين طالعين؟ لك قليل فيك ال 450 حياتي. يا اهلا وسهلا مدام، شو الاسم الكريم؟ مدام حلبلب. حلبلب؟ حلولو؟ اهلا وسهلا مسيو. حلبلب. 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 حلولو. حلبلب. حلولو. حلولو. بيرحب فيهم، تفضل. حلبسها حلبسها please. حاجزين على الفيس. بيرحب فيهم، تفضل بهالليله المميزة، وبيعزمهم يقعدوا على طاولته. بدي اعزمك استاذ حلبلب هونيك على طاولتك. نعم piste، هيدي piste، هي ال piste هون، piste لولو هونيك. ميرسي. تفضل مسيو لبلب، طلقك حياتي انت امشي وانا بتهدى فيك. يلا حياتي لبلب. ايه صار يا حرام، مين بيهدي مين؟ سحاري تايتانيك. دبروا حالكم على كل نغيرهم. نعم ايوه. مسيو حلبلب بيسأل مرته شو حابة تاكل، وبصير تفضل ينصحهم بأطيب وصفات. شو حابة تاكلي حياتي؟ في عنا octopus، في عنا moules، في عنا ريدس، في عنا صبيدش، في عنا اخطبوط، في عنا روستو، بفتيك، رز دجاج، مغربية، حمص بطحينه، لبنه، تبوله، فتوش. نزل لي كافيار، saumon، افتح لي اياها. ايه شي جنون، تكرم عينك، كل شيء aphrodisiaque عندك نزل لي اياه. بدي العرض 100%. حياتي لا. بيقوم مسيو حلبلب هو ومرته لينقوا المشروب باخر المطعم. شو بدك تشربي حياتي؟ تعال نقي هون، بدكم تطلعوا على فوق تنقوا المشروب من هونيك حياتي. نعم طلوع طلوع حياتي. لحظة حياتي. ايوه تقريني. اي لا يا حي حلبلب حلبلب يا حياتي، بعد ما شربتي يا حياتي يا طوريني. رجعوا رجعوا رجعوا، بدكم تنقوا المشروب، رجعوا لفوق يا حياتي. بعد ما شربتي يا حياتي بعد عني. لحظة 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 مسيو حلولو حلبلب، بس ايدك please. ايدك، لا لا خليك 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 خليك، بس ايدك شوي قرب معي please. عم تطلع منك énergie négative. رجعوا لفوق. تعال حياتي. زعجني زعجني، خلص بقى اطلب peace. رجعوا تتنقوا القنينة. وين كنا حياتي؟ وهلا نقيتوا القنينة، بس تقرروا أي قنينة بدكم ترجعوا لمحلاتكم على الأربع إجرين. فودكا؟ على الأربع إجرين؟ على الأربع إجرين بدكم تربعوا على الأربعة. على الأربعة. على الأربعة. فودكا حياتي. ايه فودكا حياتي، بديك يلا. فودكا؟ بالطالة please انت اطوار. يلا. يلا. okay. نزلنا اياها على الطاولة عمو معروف. يلا مشي حياتي. هيدا وين على طلعنا الأربعة، الليلة؟ بدكم ترجعوا على الأربعة. على الأربعة. على الأربعة مسيو حلبلب. لحظة حياتي، حطي إجريك هون. مسيو حلبلب. تفضل. جاهزة؟ 1 2 3 أيوه. حياتي. حياتي. والله ببلش تفضل ينقل الاكل على الطاولة اللي عند مسيو ومدام حلبلب. يا استاذ. يا حياتي اسمي. ولو دافعين $450 على الشخص. بهالوقت بيكون مسيو حلبلب عم يتغزل بمرته يلي بارمي بوز. حلبلوبه انت حبيبتي. يا حياتي. يا حياتي خلص يا حياتي لحظة. مدام حلبلب لحظة. اهلا مسيو، اهلا وسهلا مدام مسيو حلبلب. انت هي بارمي بوز، انت عم تتغزل فيها. انت حبيبه قلبي. انت خليك مسيو حلبلب. ايوه بس اجرك شوي بالرايح. يلا قعدوا على الطاولة، اطلعوا قعدوا على الطاولة. شادي بوس اجرك. يلا بدي اطيب اكل. يلا مستنيين بوس. هيك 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 مسيو حلبلب. ايوه ايوه خليك خليك مع يعني الديكور، مع الديكور. حلبتونا على الاخر حبيبي. يلا يا حياتي، يلا يا حياتي، يلا هلا هلا بتطلع موسيقى وكرمال تيرادي مرته بيقرر يعزمها على الرقص، وبيقوموا بيصيروا يرقصوا ويولعوها. يلا ومن بعدها من بعدها بيرجعوا على طاولتهم لياكلوا اكل، ليكفوا اكل. دقي لي هالكافيار، دقي لي هالقريدس. مدام. وبصير وقت انه تفضل يعلن عن مفاجأة السهرة، الراقصة لواحظ. الراقصة لواحظ معكم رح تكون مع دقيقتين مع ال show الراقصة ملاحظ. في رقاصة، في رقاصة حياتي. بقى قلت لنا في comedy show، وينو؟ في ماريو بسير بده ينكت، وين يا خيي؟ $450 دافع. ملاحظ. بدك تطلعي لفوق لواحظ، لفوق لواحظ، لفوق على ال piste لواحظ. يا حياتي. ايوه. سعيد وعقلي عار واقدر اخذ بالطار، امونه يا بنت الجار ولا قلب النار. وبتشوف مدام حلبلب، مدام حلبلب بتشوف انه جوزها ضرب عينه على الرقاصه وبتصير تخانقه. يا عيب الشوم عليك بس. وبتقرر واحد بلا اخلاق، بعدين هالمستوى هالوحشة. وبتقرر انه بدها تتحدى لواحظ بالرقص وبتصير تخلع وترقص. هلق تحدي بالرقص، تحدي بالرقص بين لواحظ ومدام حلبلب. ايوه يلا. وبيبطل يعرف مسيو حلبلب وين بده يحط راسه من الجرسة. والعانة والعانة راس السنة والليلة جنون، كلنا سوا والليلة جنون. بعد ال break. ضيوفنا رح يغفوا أولادهم قبل ما يسهروا، ورح يعرفوكن على الباندا، لأنه الليلة مش ليلة عادية، الليلة جنون.